fin de la vidéo, غادي valider le système de validation ديال Laravel. في le cas ديال la création ديال un nouveau poste via le formulaire, il a درتش la saisie ديال le formulaire, cliquez على ajouter un formulaire اش غادي يوقع. Normalement غادي نمشي le store وغادي lancer request وبالتالي غادي vérifier هاد لي دو champs. هاد لي دو champs بجوجهم تنابليكيو عليه un système de validation بحيث le premier تنابليكيو عليه le minimum هو 4 caractères et required obligatoire والثاني تنابليكي عليه غير la validation ديال required. Donc غادي نشوفو دابا une fois j'exécute le formulaire وما دخلت ليه حتى شي انفورماسيون واش غيعطيني نفس الريزولتا اللي عطاني هنايا. دونك غادي نتيستي هاد لو ميكانيزم ديال لو كا ديال لي شو ديال l'enregistrement de poste. Donc dans le cas de fill. Ok, donc on va créer une nouvelle fonction, alors public post store fill. Ok, donc اول حاجه غادي ندير هو نعطيها الداتا، ما نعطيها حتى شي حاجه في الداتا، بون نعطيها الداتا اللي هو ان تابلو فيد بحال هاد لوكا هذا. دونك ندير كوبيي ونكولي هنايا اي ابري هاد الداتا غادي نحيدها. دونك هاد لي دو ديرني نحيدهم. وبالنسبه للتايتل نصيفط ليه اون شين دو كاركتير فيد. لا ميم شوز بالنسبه لو كونتنت، دونك ماشي السلوك، لو كونتنت هو اللي تنابليكي ليه لو سيستيم دو فاليداسيون. دونك كنحيد لو سلوك وندير هنايا اون شين فيد. اي ابري غادي نلونسي لا روكيت ديال HTTP بالبوست وغادي نفيريفي لو ستاتيو. وهنايا غادي نفيريفي لا سيسيون لاني ماشي هاد لا سيسيون ديال ستيتيوس. اوكي دونك اول حاجه ندوز داتا فيد اللي فيها تايتل كونتنت فيد. نورمالمون حتى في لونجسترومون في لو كاد ديال لي شو جو كليك تيمشي للستور وتيدير ريديريكسيون. دونك خاصني فيريفي واش تيدير لا ريديريكسيون فيا لو كود HTTP 302. شفنا كيفاش نافيشيو لي زيرور. دونك اوتوماتيكمون راه تيكري اون فاريابل دو سيسيون سميتها ايرورز تتكون جلوبال على كاع لي فيو اللي عندنا في لابليكاسيون. اي ابري غادي نريكوبيري لي ميساج ديرور. دونك نكري هنايا اون فاريابل نسميها ميساج وغادي نافيكتي ليها سيشن ولا سيسيون هي ايرورز. دونك هنا غادي ندير لي زاسيرسيون سويفونت 10. الوغ assert equal هنايا غادي نريكوبيري لو بروميي ميساج. دونك ميساج ديال لاتريبيو الاولاني شكون هو اللي تيتافيشا لينا هنايا ديما تيلونسي لو بروميي. الوغ لي ريغل ديال لو بروميي دونك اول واحد هو ديال هو هاد لو ميساج هذا the title must be at least 4 characters. الوغ ناخد هاد لو تكست ولا هاد الميساج ديرور ونفيريفي واش تيتخاد اون كونسيديراسيون هنايا ولا لا. دونك تايتل بروميي ميساج دونك غادي ندير هنايا 0 و غادي نفيريفيه هنايا بوين فيرغول كونترول سي كونترول في. غادي نفيريفي لو ميساج الثاني دونك 1. alors لو ميساج الثاني هو ديال required ونشوفو واش تا هو تيتخاد اون كونسيديراسيون في لو تيست اولا لا. نورمالمون هذا راه سي سوفيزون مي الا بغيتو تزيدو تفيريفيو حتى نفس داكشي اللي خارج عندكم في لابليكاسيون فيريفيو هنا في لو تيست اسكو سا مارش او با. دونك هكذا تات اوتوماتيزيو لو سيستيم دو تيست عندكم. alors ناخد هاد لا لين ونشوف واش نورمالمون غادي تخاد اون كونسيديراسيون اولا لا. اونغيستري يلا هاجيو دابا لونسيو هاد لو تيست. alors باش لونسيو لو تيست تنستعملو الفاندر بين PHP Unite. alors هنايا تيقول لي بانه خاصني ريكوبيري لي ميساج اللي كاينين في لا كلاس فيو ايرور باغ. alors نورمالمون باش تفهموا مزيان كومون سا مارش هادشي هذا غادي نحاول نريكوبيري لكم هاد ميساجز. alors درنا dump or dump and die la variable message point virgule. شوفوا ملي غادي لونسي لو تيست شوفوا لو ريزولتا. فوالا دونك عندي ميساجز دابا فيها بون تتبونتي على واحد لوبجي سميتو باكس اللي وسطو كاين ان اري واللي وسطو كاينه واحد ديفولت وسطها عاد كاينين لي ميساج وشاك ميساج اولا شاك اتريبيو عنده الميساج الاول والثاني. داكشي قلت ليه هنايا 01.
لا ميم شوز بالنسبه لو ميساج الثاني. دونك باش نقدر نريكوبيري لي ميساج كاين واحد الهيلبر. هاد الهيلبر غادي نابليكي على لو روتور ديال الميساج. دونك السيشن ايرورز غادي نابليكي لها واحد الجيتر ديال لي ميساج. دونك غندير ليه هنايا جيت ميساجز. دابا اوتوماتيكمون نقدر ناكسيدي لي ميساج. alors نرجعو اونكور اون فوا نشوفو لو ريزولتا. انتر. عندي 14 assertions, ça marche très bien avec cette test. Ok, donc داكشي عندي nickel, ça marche très bien. Une fois ما تنعطيش تايتل الكونتنت، مي تلونسي البوست وتندوز ليه هذيك الديتا اللي ما فيهش تايتل الكونتنت فيد، تيدير ليا اون ريديريكسيون وتيكري اون فاريابل دو سيسيون سميتها ايرورز. هاد لا فاريابل دو سيسيون فيها كيلكو ميساج ديال بيان سور لي شون نون فاليدي. ومن بعد تنفاليدي وتنفيريفي واش لو سيستيم دو فاليداسيون تي افيشي لي ميم ميساج اللي كاينين هنا. انا بويسكو نعرف بان التايتل تنابليكي لي جوج ديال لي ريغل اللي هي required all mean avec 4 caractères. دونك هنا راه تنافيشي وتنفيريفي لي دو ميساج ديال لي دو ريغل. لا ميم شوز بالنسبه للكونتنت، نعرف بان تنابليكي لي اون سول ريغل اللي هي required، تنفيريفي واش le message ديال required تيتافيشا dans le cas ديال l'erreur. اوكي، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لو سيستيم دو تيست. السلام عليكم.